حمدان. عيون حمدان. وين ما تكون يعني حيكون المكان زين. حبيبي الله يحفظك. حبيبي. تعودت توكلنا اليوم مرة. إيه، اليوم بدون حمسه، فترة عقال. يلا okay. خاش بهارات مطباتي. يبقى العوض ولا القطيعة، على الاقل في بهارات. الله يحفظك. الله مشكور مشكور وليدي وتاج راسي، الله يحفظك يا حمدان، مشكور. اجواء جميلة. كاميرا من الحمسات كلها دهن. ايه يا هلا ومرحبا، شرفتنا اخوي الغالي. الله يعزك يا بعد عمري، الله يعزك اخوي وتاج راسي، واغنيتوني بهالمكان الحلو ودعواتكم لي. واشتقنا لك، واشتقنا لطباخك، واشتقنا للشغل وياك حبيبي. الاسبوع اللي فات بغيت اجي انا، بس صار عندي ظروف وسافرت. شرف لي، شرف لي الغالي، وهذا اكثر والله. انا ادق اقول اي، مو انتم تعزموني، هذا مكاني يعني. تسلم، هذا مكانك وتعزم فيه انت بعد. على الراس، على الراس حبيبي يا الكريباني بعد عمري، ما قصرت، الله يحفظك، مشكور. سعد حمد بن خيار. اي ولد عمي، اي ولد عم ابوي. ما نقطع دوم معاهم. عسى عمرك طويل. انا وياكم شيء واحد. الله يسلمك. نور الله يطول عمرك. الله يسلمك. الجمعة الطيبة شيخنا بارك، الله يحفظك يا ايبا، الله يعزك، شرفنا بشوفتك، الله يعزك يا ايبا، الله يعزك، انت الشرف. هذه مقتنياتك. هذه انا جايبها بنفسي من الدول، دول ومدن. اي دولة تروح لها؟ طبعا اي نعم. اي هذه اذربيجان؟ ايوه هذه اذربيجان. اي انا احب السوالف هذه، وين ما اروح لازم اجيب. باكو، هذه جميعها باكو، هذه مرة باكو. وهني البوسنة والهرسك. حلو. البوسنة والهرسك، البوسنة والهرسك. عندك كوتور، هذه الجبل الاسود. حلو. وهذه الورا البهارات. صح. البوسنيه اللي نفسها، هذه قرقستان. صح. هذه معروفة. رحت لها، لا رحت لها انا، كل اللي طبخت فيهم. نعم. رحت مع الثقافة والفنون والاداب او مع السفارات. وهذه اوزبكستان. طبعا اوزبكستان حضارة. اوف. إيه حضارة، لا تتكلم حضارة، وعندهم الطبق المشهور. نعم. البلوف. نعم. الاوزبكي. صحيح. الأوزبكي. صحيح صحيح. وهني هذا الطاجين المغربي، المغرب. وهذه كشمير، هذه كشمير، كشمير الهند، جنة جنة يعني طبيعة. حيل رحت لها، ودوني والله. نعم. هذه سكاكين. كل واحدة بمكان. لا هذه من اوزبكستان، من بخارى. نعم. طبعا هذا الدمشقي. نعم. اللي هو في الصناعات. هذا ابو بدر، هذا اخذته من كازاخستان. اي نعم. زين، مثل ما قلنا دمشق يعتبر السكين الحديد دمشق هو افضل شيء، اما هذا الخشب هذا من طال عمرك من غابات روسيا. وعندي ترى شهادة، موجود عندي شهادة فيها. حلو حلو. إيه نعم. حلو. هذه شهادة فيها. حلو. في مقتنع الصين هناك، عندي الصين وعندي المغرب بعد. بنشوف، اي بنشوف ليش. هذا اجمل شيء. بس جورجيا ما شفت منها شيء. جورجيا بلا في باكوم. اي. في من التحف. جميلة، من الدول الجميلة جدا، ومن نعم. الدول اللي كانت بالاساس اسلامية. نعم. بعدين تحولت. ايوه. إيه. وفيها عاصمة اول اللي ولد فيها اللي هو رئيس الاتحاد السوفيتي. صحيح صحيح. اللي هي في باكومي. باتومي، اي نعم.